عانينا على خاطر عندنا ال vol ماشي للصحراء، احنا الادرار كي ما نمشوش وين نروحوا درك؟ لازم يخبروا الناس على هاد la grève كي يديروها، وحنا واش الذنب نتاع الشعب؟ حنا جينا قالوا لنا، ما قالولناش اضراب، قالوا لنا il faut attendre برك، استناو les vols تؤجل وخلاص. ما احنا ما عندناش درك كاين اضراب ولا ما كانش. والله نحن نستنوا من 12، ماشي نحن نستنوا، y a pas eu de préavis de grève، je ne sais pas كيفاش الشعب هذا عم بالهم به ما عم بالهمش به الشعب هذا، نحن ما فهمناش. ما كناش على بالنا بلي la grève. après كي جينا نستناو وما واحد ما جاش قال لنا واش كاين ولا. تشوف هكذا، كي تشوف هكا يجوا ما يقولوا لك والو، واش معناتها؟ Non pas ما جابش لينا وقالوا لناش voilà annulé، retardé، واش حنا مش عارفه. يجي يقول لك voilà عندنا une grève، voilà صبروا ولا روحوا ولا غدوه ولا. انا عندي vol لباري، ما كاش عندنا، ما كاش، انا نستناو من الصباح. يخموا d'abord على ال client اللي يخدم، راهم grâce à ces clients راهم يخلصوا.